نجد أن البعض ممن يعيش معنا في العراق أو حتى في خارج العراق، نحن في يوم عاشوراء نستذكر قضية الإمام الحسين ونبكي لها دما ونطبخ ونطعم الآخرين ونعمل كل شيء حتى نظهر جزعنا وحزننا على الإمام الحسين. في المقابل هنالك من يفرح ويقيم الحفلات في يوم عاشوراء. ما الذي دعاهم إلى ذلك؟ هل هم يعتمدون على شيء حتى يفعلون مثل هكذا قضية، أم نحن بحالة مغايرة لما هم عليه؟ يعني هذه قضية عجيبة حقيقة من عجائب الدهر. هذا الطرف يلوم عليك حزنك على الإمام الحسين الذي مات قبل أكثر من 1000 سنة، صح، وهو يفرح لنجاة موسى الذي نجا من فرعون قبل أكثر من 3000 سنة، رغم أنه تاريخيا علميا جغرافيا فيزيائيا لا صحة لنجاة موسى في يوم عاشوراء أصلا، لا ربط بين يوم عاشوراء وبين قضية نجاة موسى عليه السلام. لكن أنا أقول لهؤلاء كلمة واحدة قالها ابن الجوزي الذي هو عالم من علماء العراق لكنه حنبلي، قال: ويل لمن شفعاؤه خصماؤه. لا إله إلا الله، كلمة قوية. والصور في حشر الخلائق ينفق، لا بد أن ترد القيامة فاطم وقميصها بدم الحسين ملطخ. ويل، حقيقة ويل له، تعسا لمن يفرح في هذا اليوم، في اليوم الذي كان يبكي رسول الله صلى الله عليه وآله حتى تبتل لحيته، بل ورد حتى بللت دموعه الأرض، يأتي ويفرح في مثل هذا اليوم.